ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد النهارده. قبل ما نبدا الفيديو تعالوا نصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. فيديو جديد النهارده من اجمل واحلى الفيديوهات على قلوبنا كلنا. الفيديو بقى اللي بيبقى مليان طاقه ونشاط وحيويه وكله طاقه ايجابيه. الفيديو ان احنا بنحضر للمصيف. يا نهار ابيض، يا نهار يوم الهنا ويوم المنى ويوم السعد. يوم التحضيرات بقى دي، الفيديو بتاع التحضيرات ده بيبقى فيديو لطيف وظريف وخفيف وقمر كده. المهم النهارده يلا نحضر الشنط بتاعه المصيف. يلا بقى كده. اول حاجه انا بعمل ايه؟ اول حاجه انا بلم هدوم كل واحد فينا كامله، اللي هي هدوم داخليه وهدوم خارجيه وكل مستلزمات، ده مستلزمات وكذا. بلمها كده واشيك عليها ان كل طقم بالتيشيرت والبنطلون، كل قميص ليه البنطلون بتاعه، كل تيشيرت ليه القميص البنطلون بتاعه كده. تمام. الهدوم الداخلية الطقم كامل، او اذا كان انا هجيب طقم حاجة على حاجة كده. ده بالنسبة للشباب. وابدأ اعمل لكل واحد هدومه. خلاص اخلص هدومنا كلنا زي ما انتم شايفين المنظر ده كده. انا خلصت هدومنا كلنا، كل واحد فينا طلعت له الهدوم اللي هو بيحتاجها او محتاجها. خلاص شيكت بقى ان انا خلصت الهدوم. مبقاش مثلا اروح اجيب هدوم واحد، او ممكن اعمل كده اجيب مثلا هدوم واحد واحطها، او هدوم التاني خلاص كامله واحطها. بس انا بريح نفسي بان انا اجيب هدومنا كلنا كلها اخلص كل واحد هدومه الداخليه والخارجيه ولو في طرح كده بخلص، والمايوهات وكله واحطها واقعد زي ما انتوا قعدتوا كده، زي ما انا قاعده كده، زي ما انتوا شايفين كده. وابدا بقى ارص في الشنطه. اول حاجه انا حطيت ملايات للسرير، عشان خاطر احنا مش بننام على فرش حد، ولا بنستخدم فرش حد، ولا بنتنشف بفوط حد. تمام. ولازم كلنا يا جماعه نعمل كده، ايا كان المكان اللي احنا رايحينه ده هو ايا كان كميه النظافه اللي فيه قد ايه. ما مش عارفه، ما بعرفش انام على هدوم حد او على حاجه حد. فانا حطيت ملايات على قد السراير اللي احنا هناخدها، اللي احنا واخدينها. يعني الشقه اللي انا رايحاها دي هي شقه بتاعتنا، بس برضو لازم بنروح كده بناخد هدومنا يعني الفرش بتاعنا معانا، اللي هو بقى الملايات والكيس المخدات لو حاجه بنغطى بيها كوفرتا. يعني انا في الاول حطيت دفايه، وحطيت ملايتين بالكيس المخده بتاعتهم، وحطيت البرونز بتاعت عيالي، وحطيت فوط هنتشف بيها كل واحد برنس، وحطيت بشكير كبير ليا طبعا. وبدات بقى كده احط في الهدوم، كل واحد احط هدومه كامله مكمله على بعضها، عشان ما انساش حاجه. ما انساش مثلا بناطيل، او انسى مثلا تيشرتات، اخد بناطيل واسيب التيشرتات، او العكس. تمام. المهم دي اول شنطه خلاص خلصت كده. بدات بقى ان انا احط في الشنطه التانية. زي ما بقول لكم كده انا بحط لكل واحد هدومه كامله مره واحده، ما بجيبش مثلا لكل واحد حاجه. يعني مثلا الولد الكبير احط له حاجه، والبنت احط لها حاجه، والولد الصغير او لا، انا خلاص حطيت هدوم، يبقى انا احط هدومي كامله. حطيت هدوم اي حد اللي هو اللي بحط له هدوم، بحط له هدوم زي ما قلت لكم كامله كده، عشان ما انساش حاجه واروح هناك اقول اوبا ما فيش، ده مشوار وسفر وفي مايوهات طالعه ومايوهات داخله وحاجات كده هتشوفوها كده، ربنا يستر ان شاء الله. المهم خلاص كده انا عملت شنطة، وهعمل في الشنطة التانية. و في بقى تاني غير الشنطتين دولت، في كمان كرتونة بقى واخدة فيها واخدة فيها كام حلتين، حوالي او 3 حلل، ومعالق واطباق وصواني وسمنة وزيت وسكر وشاي ومكرونة ورز كده. فاهمين اللي هو اللي واخدة مثلا حبة من المخزون. المكان اللي احنا رايحينه فيه كل حاجه، فيه حلل ومعالق واطباق وكل حاجه، وبنلاقي فيه شاي وسكر ورز ومكرونه وتوابل وكله. بس احنا برضو بناخد الحاجه بتاعتنا وبنستعمل الحاجه بتاعتنا، والحاجه اللي فيه احنا بنسيبها زي ما هي، مع ان قلت لكم الشقه تبعنا قوي، يعني يعتبر بتاعتنا يعني. هنا بقى كنت برص برضو المايوهات انا باجي كل سنه اجي من البحر، اجي قصدي من المصيف، اغسلها احطها تنشف، اروح حطاها في شنطه وشايلاها
في مثلا في الدولاب، على الدولاب، تحت السرير، المهم في حته كده ما بتطلعش غير في السنه اللي بعدها. اللي هو انت مش كل مثلا ايه ما اجي ادور اروح جايبه ايه كل مثلا كل ما يوم من حته، او اقعد بقى ادور فين ده، طب ده راح فين، طب لا. هنا بقى كنت خلاص خلصت بقى كده وبدات ان انا اكمل راسي في الشنطه. ولسه بقى هجيب لكم بقى الشنطه اللي فيها العوامات والجردل بتاعه البحر، برضو جايباها من كام سنه. وكذلك الامر انا باجي من البحر، باجي قصدي اخلص السفر، اجي من السفر اروح الشنطه مربوطه بربطتها، اروح عيناها، اجي تاني سنه اللي هو اروح واخده الشنطه بربطتها برضو، نروح بيها المصيف ونيجي. اللي هو انا مش كل سنه بقى اروح اجيب عوامات، وكل سنه اروح اجيب. اي نعم ممكن اجيب كل سنه عوامه على الباقي اللي عندي، لان هو يعني بتتقطع على طول، فانا عندي كذا عوامه. اللي هو انا مثلا كل سنه ازود عوامه على مثلا واحده عندي او اتنين عندي، ونقضي المصلحه يعني. تمام. جراد البحر برضو عندي بقالها كام سنه محافظه عليها جدا جدا جدا، هي والعوامات زي ما قلت لكم. هما في شنطه، بنيجي من البحر او بنيجي من المصيف بروح عينيها، نيجي تاني سنه بنفس العين بنفس الشيله اللي انا حطاها فيها اروح واخداها، نروح البحر واجي اروح عينها تاني. مش بنشتري كل سنه برضو، هو كل سنة اسبوع، فمش كل سنة هنشتري يعني، هو يا دوب يعني ايه الحاجة نحاول ان احنا نحافظ عليها. هنا برضو ايه المايو ده كان مقطوع برضو كده، هحاول ان انا اخيطه عشان برضو هناخده معانا المصيف. فاضل ايه تاني يا ربي اللي هحطه في الشنطة هنا؟ فاضل ان انا هحط باكيتة البامبرز، عشان خاطر احنا بنستعمل بامبرز عندنا بيبيهات. تمام. فمن برضو الحاجات اللي احنا ما ننساهاش البامبرز. هحاول بقى ان انا احطها هنا في الشنطة باي طريقة بايا كان، المهم ان انا احطها في الشنطة. طبعا عايزه اقول لكم ان الواحد كل ما كل ما الشنط بتاعته بتكبر. احنا كنت يعني لحد السنه اللي فاتت انا كنت باخد شنطه واحده بس لينا كلنا. السنه دي كبرنا الشنط شويه، خدت الشنطتين. المهم هحاول بقى قدر الامكان ان انا احط الباكيته بتاعه البامبرز هنا، ونشوف احنا هناخد معانا ايه تاني. دي بقى الشنطه اللي انا بقول لكم عليها، شنطه الاسعافات الاوليه. عايزه اقول لكم بقى هتبصوا دلوقتي هتلاقوا فيها حاجات من خيرات الله. تمام. فيها المشوط، فيها زيت، فيها توك، فيها بامبرز، فيها الجل بتاع ابني، فيها البرفين، فيها وصلة. عارفين انتوا الوصلة اللي هي بتاعت الكهرباء دي، فيها وصلة كهرباء، فيها مشترك، فيها خيط وابره، فيها ملقاط. ايه ده ملقاط ليه؟ هقول لكم. انا عندي كده في رجلي كده ممكن تطلع لي حاجه كده في صباعي، بحب اجيب بجيبهاش غير بالملقاط. عايزه اقول لكم ان ده مش رسول بقى، ده بخ كده للاطفال او للناموس للكبار. انا بستخدمه كده، ما هو ملوش ريحه بس هو طبي. لو في ناموس ولا حاجه في المكان برش كده على ايد ابني ولا على منديل وامسح له وشه او ايديه، ما بيجيش عليه ناموس. واخده الكلينجبات بتاعتي، واخده توك زي ما قلت لكم، واخده العلاج بتاعي ده الستيكر اللي بقول لكم عليه او الوصله. واخده ايه تاني؟ بصوا انتوا هتشوفوا بقى وتعرفوا الحاجات اللي انا واخداها. واخده كريمات، واخده الماسك بتاعي، واخده الغسول بتاعي، واخده صابون. عايزه اقول لكم تاخدوا صابون وتاخدوا شامبو، بس انا ما خدتش من البيت هنا صابون وشامبو، انا رحت جبت من هناك لان انا كده كده كنت هشتري، فقلت هشتري من هناك. دي كده الخلطه دي بتاعتي كده. عايزه اقول لكم الخلطه دي كده سحريه، تحفه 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 كده لتبييض الوش وازاله اثر الحبوب. عايزه اقول لكم هبقى اعمل لكم فيديو عليها، هي تحفه بجد، جابت معايا نتيجه كده بالصدفه. هنا مناديل مبلله. بص بقى هنا قصافه بنحتاجها برضو. ابره وخيط زي ما قلت لكم. الفرش واللمسات قلت لكم الحاجات دي كلها هتشوفوها. وايه تاني؟ البرشام بتاعي طبعا او العلاج بتاعي بمعنى اصح، انا يعني انا ماشيه على علاج معين. دي روشته كده لو حصلت اي ظروف كده بيبقى معايا مثلا ان انا اجيب علاج بروشته لو انا مثلا مش فاكره اسمه. ده العلاج بتاعي كده. ايه تاني؟ نيجي بقى للحاجات بقى بتاعت المصيف والاكسسوارات بتاعت المصيف. عايزه اقول لكم الجراكن بقى، الجردل اللي هو بتاع البحر بالمعلقه بالحاجات دي كلها. عايزه اقول لكم ان دي يعتبر بقى عندنا حوالي 5 سنين. كل سنه يعني احنا شريناهم من حوالي 5 سنين، بس كل سنه نروح بيهم البحر ونيجي نحطهم في الشنطه ونحطهم في مكان كده، ما نستخدمهمش غير لما نيجي السنه اللي بعدها نجيبهم، يعني محافظين عليهم بمعنى اصح.
هو كل جردل بالمشتملات بتاعته كده زي ما انتم شايفين كده. محافظين، مش كل سنه بنجيب معنى الحاجات، ممكن كل سنه نجيب عوامات، لان العوامات طبعا بتبقى سهل ان هي تتخرم وكده، فعندنا كميه عوامات مخرومه بنت لذينه. عندي كميه، يعني كميه بمعنى ان هي كميه كل سنه. اي نعم ممكن اجيب عوام او عوامتين. ده المسدس اللي هو بتاع الميه برضو كنا شارينه السنه اللي فاتت، محافظين عليه برضو لحد السنه دي. ف يعني على قد ما نقدر احنا نحافظ على الحاجه دي عشان مش كل سنه نشتريها. هي دي العوامه الوحيده اللي عندي بقى حوالي 5-6 عوامات مخرومين. دي الوحيده دلوقتي السنه دي اللي هي سليمه. كان في واحده تانية برضو المفروض ان هي كانت سليمه، بس لقيتها مقطوعه من عند الرقبه اللي هي بتاعت الوز ده. بس كده، دي الحاجات بتاعتي النهارده او تحضير الشنطه.